السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. الاخوان، عندنا واحد المشكل في الاوبيل زافيره. هذه بومبة الماء راه كنحيدو فيها بال chalumeau وكنقطعو فيها، وقع ليها واحد المشكل، مبقاش الماء كيدور ولا الطوموبيل كتسخن. المهم النتيجة راه هي هذه باش تحيدت، راه ما خليناش شي طريقه درناها ليها قبل من نوصلوا لهذا المشكل هذا. المهم راه قطعناها بال chalumeau والامور ميسرت، ركبنا بومبة الماء، السخونيه ما بقاتش. هذا راه problème ديال السخونيه وتباعت عليه الطوموبيل. هذا المشكل هذا مولاها باع على قبل السخونيه، كيدي عند المعلميه كيبان تبان لهم بومبا مزيانه من برا، ما كيبغوش يبدلوها ليه، كيديبوشيو الرادياتور، كيديروا شي حوايج، وفي الاخر باع السيد الطوموبيل ديالو وجابها عندنا. وهانتوما كما كتشوفوا هذه هي البومبا d'origine ديالها اللي خارجه معاها، لقيناها مقريبيه مبغاش تخرج من الالومنيوم ديال الموتور، حتى قطعناها عاد خرجناها والامور راه يسرات، ولا سخونيه لا والو. وتحياتي لكم الاخوان، هذا اللي كاين.